السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا يا ربي بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم البات فيتي او العجينه المرقه بطريقه سهله وبسيطه، وحتى ان شاء الله الشرح غادي نبسطوا وتفهموا طريقتها. نتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها. هاد البات فيتي فيها تقريبا العديد من الوصفات، المالحه، الحلوه، كنحضروا بها صالي صواغي، كرواسون، الملفي. المهم العديد من الوصفات اللي كنحضروها بهذا البات فيوتي. اول حاجه عندي نص كيلو هنا ديال الفورس الدقيق الابيض. هنا عندي تقريبا واحد 10 حتى 15 غرام ديال الزبده. الماء يكون بارد. 2 معالق من الزيت نباتيه، وجوج معالق كبار من الخل، حتى الزيت معالق كبار. وعندي هنا قبصه ملح. اول حاجه عندي هنايا الزبده، غادي نضيف الزيت، وغادي نضيف الخل، وغادي نضيف قبصه ملح. الا بغيتو هاد البات فيتي تحضروا بها شي حاجه حلوه، عوضوا الملح بواحد المعلقه كبيره السكر. نحاول ندخل الزبده مزيان في هاد الدقيق. غادي نبدا نخوي الماء على الدقيق. غادي نبدا نخوي الماء دابا على الدقيق باش نعجنها، وخاصها تكون العجينه شويه شاده راسها، قاصحه شويه، وما تعطيوهاش الماء بزاف، وما تدلكوهاش حتى الدليك ما تدلكوهاش. كما كتشوفوا معايا انا كنجمعها غير هكا برؤوس اصابع. صافي دابا راني جمعتها وما مدلوكاش، راه كما كتشوفوا راها ما مدلوكه والو، غير مجموعه صافي. من بعد ما تجمعوها خليوها ترتاح واحد شويه، باش هكا في الطوراق كتجيكم ساهله. واحد 5 دقائق تقريبا ترتاح لينا. بالنسبه للزبده عندي هنا رابعه 250 غرام. درت في الدقيق 500 غرام، نص كيلو الزبده غادي ندير فيها رابعه 250 غرام. بالنسبه للزبده انايا كناخذ هاد الماركه ديال الاطلس، هي خاصه بالتوراق، سهله. والزبده ما خاصكيش تكوني جابداها من الثلاجه وتستعمليها ديك الساعه، ضروري خاصك تحطيها في المطبخ ديالك، تخرجيها من الثلاجه قبل ما تبداي تحضري في البات فيوتي. غادي نبدا صافحه بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا. هكا باش تجيني ساهله. العجينه ديالي من بعد ما ارتاحت كما كتشوفوا هكا على شكل كره، غناخذها وغادي نقسمها على هاد الطريقه. على 4 كما كتشوفوا. بحال بغيتو ديروا وريضه على هذا الشكل. كنبداو نسرحوا غير في هذوك الجنيبات اللي خرجنا، والوسط كنخليوه شويه غليظ كما كتشوفوا معايا، كيكون شويه غليظ، وكنبقاو نسرحوا غير في هاد الجنبات.
كتسرحوها على هذا الشكل. وهنا الوسط كتخليوه شويه عامر. غادي ناخذ الزبده ديالتي بهذه الطريقه. ناخذ هذا الجنب، كنبدا ناخذ هذا الجنب وندير من فوق الاخر هكا جنب مع اللي مواليه بهذا الشكل. تسدو كما كتشوفوا معايا. حصلت على هذا المربع. دابا فاش كنبغي نبدا الطراق ديال العجينه، منين كنبداها غادي نبداها هكا طولي. ديما كنبدا مع هادو اللي مفتوحين، هاد الجنبات اللي مفتوحين. هادو اللي مسدودين ما كنبقاش غادي نورق معاهم. بالنسبه لهاد العجينه ما غاديش نحتاج انني نبدا ندخلها للثلاجه. هانتوما غادي تشاهدوا معايا المراحل. غندير ليها واحد شويه ديال العرض كما كتشاهدوا معايا. غندير لها شويه العرض. بالنسبه البات فيتي كما كتشوفوا معايا عندها 6 ديال ليتور. حنا باش نختصروا الطريقه غادي نديروا جوج في جوج في جوج اللي كتسمى دوبل تور. دوبل تور هي غادي نشد هاد الطرف. الكاميرا واش كتبين لكم؟ صافي. غنشد هاد الطرف هنايا كما كتشاهدوا معايا. غادي نجيب الاخر حتى هو يقطف عند هذا خو هنا. تشاهدوا معايا وغادي نجيبو لهنا. دابا انا بحال درتها جوج مرات، مره واحده عوض ما نبقى نديرها جوج مرات ودخل الثلاجه خرج وطوي. دابا هذه عندي دوبل تور كما كتشاهدوا معايا. انا ما غاديش نحتاج انني ندخلها للثلاجه، فورا غادي نرجع ندير ليها الطريقه الثانيه. كما كنقول لكم ديما تبقاو غاديين الشكل طولي. الا شديتوها على هادو اللي مسدودين صافي راه كتخسر لكم الطريقه. بعد ما سرحتها كما قلت لكم غادي ندير ليها دوبل تور اللي هي كنشد النص. كنشد هاد الجنب تنحطو في النص تقريبا. وكنطوي. دابا انا درتها 4 المرات كما كتشوفوا معايا. هاد الطريقه ديال التور فيها 6. انا كندير دوبل تور بحال دابا درتها 4 المرات كما كتشوفوا معايا. دابا 4 المرات باقا ليا غير مره واحده وغنكمل الطراق ديال العجين ديالي. كما قلت لكم انا راه ما كندخلهاش للثلاجه، ما كنخليهاش تسرح.
كم كنكمل الطريقه الاولى الثانيه الثالثه صافي ما تندخلهاش للثلاجه. دابا فاش كملت هاد الثانيه ديك الساعه دابا غادي نبدا نورق كما كتشوفوا معايا. غادي نبدا نورق في البلاصه، ما كندخلهاش تسرح للثلاجه. كما قلت لكم ديما تنسرحوا الطول في هاد البلايص اللي محلولين كما كتشوفوا معنا هنا فين تنبدا تنبدا كما قلت لكم كنورق. ما كنمشيوش مع هاد الجناب اللي مسدودين، ديما تنمشي كما كتشاهدوا معايا. كتشوفوا انا شحال روليتها او شحال سرحتها في الطوراق. دابا كنجي كنطويها. دابا كنطويها على شكل دوبل تور كما درت معكم في المره الاولى والمره الثانيه. دابا هذه هي المره الاخرى، المره الثالثه. كما كتشوفوا كنجي حتى للنص. غنثبتها واحد شويه، سرحها شويه غير باش يثبتوا دوك الوريقات مع بعضياتهم كما كتشوفوا معايا. وغادي نطويها هكا على هذا الشكل. بات فيتي ها هي وجدات اللي حضرت معكم بطريقه سهله وبساطه وما كتشدش الوقت بزاف، وخصوصا اللي درتوها الطريقه اللي درت ديال دوبل تور. يعني ما فيهاش دخل الثلاجه خرج لا. دوبل تور كديريها تسرحيها تنيها كما وريتكم. هاد الطريقه كتعاوديها 3 المرات وها هي بات فيوتي ديالكم موجوده. باش تعرفي ان هاد البات فيوتي غنقطعها كما كتشوفوا معايا. هنا كيبان لكم التوراق، كيبان لكم هاد الخطوطه او هاد الوريقات خطوط. هادو الا بانوا لكم يعني صافي راه البات فيوتي ديالتكم راها ناجحه، وان شاء الله غادي تنجح لكم كاع الوصفات اللي غادي ديروا بها. هانتوما كما كتشوفوا معايا. كتشوفوا هنايا شوف كيتيبانوا هاد الطويات. البات فيوتي اللي حضرت معاكم كما كتشوفوا كتجي ناجحه 100%. كما كتشوفوا معايا الخطوط ولا دوك الطريقات. نتمنى يا ربي انها تنال اعجابكم وتكونوا فهمتوا الطريقه اللي شرحت لكم، ونخليكم على خير. مع السلامه.